اهلا بكم اصدقائي. بعد الفاصل الاعلاني عندي خبر. اصدرت لجنه الطوارئ باتحاد الكره برئاسه سمير زاهر وعضويه كل من حازم الهواري ومجدي عبد الغني وايهاب صالح وعصام صيام رئيس لجنه الحكام قرارا رسميا بتجميد ياسر محمود حكم مباراه المقصه والزمالك ومعاونه حسن عبد الله لنهايه الموسم الجاري. وقامت لجنه الطوارئ بالاطلاع على المذكره الخاصه التي قدمتها لجنه الحكام الرئاسيه بمباراه الزمالك مع المقصه ضمن مباراه الاسبوع 23 واللي انتهت بفوز المقصه بهدف دون رد، وكذلك بالاطلاع على تقرير مراقب المباراه وما تضمنته المذكره عما افاد به حكم المباراه تليفونيا عن بعض الامور التي طلبت اللجنه الاجابه عنها ولا تتعلق بالامور الفنيه لاداره المباراه. بس على فكره من ضمن الحاجات اللي قالها الكابتن عصام صيام انه ضد وقف الحكام. اول امبارح لما كان معانا هنا في البرنامج قال انا مع معاقبه الحكم. الحكم بيحكم في الممتاز، لا ينزل يحكم في الدرجه الثانيه. لكن واضح انه اتضغط عليه، واضح ان بيتم ارضاء نادي الزمالك. هم عايزين يرضوا نادي الزمالك باي طريقه وباي شكل. فهي واضحه وضوح الشمس، لان كابتن عصام صيام ومستعد اجيب التسجيل واسمعه لكم وتشوفوه وتسمعوه بعينيكم، قال انه لن يتم ايقاف ياسر محمود لانه ليس مع التجميد، وان ده بيبقى بيضر بالحكم. فالحكم اللي يتعاقب ينزل الدرجه الاقل. هو بيحكم في الممتاز، هيحكم في الدرجه الثانيه فتره وبعد كده يطلع تاني. هو قال كده، مش انا اللي قلت كده. لكن واضح ان في امور تانيه يعني اقوى من الكابتن عصام صيام بيتضغط عليه كتير. وهو كابتن سمير من الاول قال انا عايز يتم تحقيق معاه. هو من الاول خالص كان رافض هذا الكلام، لكن يعني هو القصه كلها انه عايزين يرضوا نادي الزمالك باي طريقه. يعني يتم ارضاء نادي الزمالك باي طريقه. تجميد الحكم، حبس الحكم، وقف الحكم، اهم حاجه ارضاءه وخلاص. يعني في قبل كده حاجات كتير قوي يعني كانت ممكن. يلا. المسابقات ترفض اعاده مباراه المقصه والزمالك رسميا. لجنه المسابقات برئاسه الحاج عامر حسين ارسلت خطاب رسمي لنادي الزمالك ابلغته فيه برفض اللجنه طلب النادي الزمالك اعاده المباراه مع المقصه. ولجنه الطوارئ باتحاد الكره زي ما قلنا جمدت ياسر محمود وحسن عبد الله لنهايه الموسم. الزمالك بيعلن الانضمام لمعارضي مجلس زاهر وينسحب من البث. اعلن المستشار جلال ابراهيم رئيس نادي الزمالك انضمام ناديه الى مجموعه الانديه المطالبه بسحب الثقه من مجلس اداره اتحاد الكره برئاسه زاهر لفشله في اداره شؤون اللعبه، بالاضافه لانسحاب الزمالك من لجنه البث السباعيه. جاءت تصريحات رئيس نادي الزمالك عقب ارسال اتحاد الكره لفاكس رسمي يرفض فيه اعاده مباراه الزمالك مع المقص.